السادة الرائعون مشاهدي أغا سمارت ستور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا كلنا محتاجين نطور شغلنا، المهام بقت أكبر بكتير وبقت محتاجة بروسيسورات عالية وكروت شاشة عالية. طبعا المعادلة الصعبة دي بتخليك في حالة من الحيرة لأنها محتاجة ميزانية عالية. من هنا نقدر نقول إن ده السبب خلف سلسلة 35 من ديل. شركة ديل أنتجت سلسلة 35 عشان تكون حلقة الوصل ما بين موديلات الفخامة اللي هي 55 وأيضا سلسلة العمل الشاق زي موديلات 75. طبعا سلسلة 55 كلكم عارفينها زي 55 10 و20 و30 وما بعدها، وسلسلة 75 برضو عارفينها زي 75 10 و20 و30 وما بعدها. النهاردة هنتكلم عن أحد عمالقة سلسلة 35 من ديل، اللابتوب الرائع ديل بريسيشن 3541. تم تصنيعه من مواد فخمة من ألياف البوليمر كربون بملمس ناعم جدا وشكله جذاب للعين، وده مخليه وزنه مثالي جدا لجهاز ورك ستيشن كيلو 920 جرام. الجهاز اللي نقدر نقارنه بيه في اتش بي هو الجهاز اللي قدمنا عنه الحلقة السابقة اتش بي زد بوك 15 دي جي 5، لكن جهاز اتش بي بيتميز عنه انه من الألومنيوم يعني معدني، وايضا بينزل جيل 8 وجيل 9. انما لابتوب 3541 فقط جيل 9 بمعالجات حديثة تناسب العمل الشاق هاي بيرفورمانس اتش، ودي بتخليه قادر على اداء المهام الحديثة لعمل الجرافيكس والعمل الهندسي والمونتاج والبرمجة والالعاب. كذلك ايضا عليه كارت شاشة من انفيديا قادر على تأدية المهام دي واقتصادي جدا. لوحة المفاتيح بتاعته افضل بكتير من لوحة مفاتيح اجهزة 55 من ديل بريسيشن لانها مش غائرة، بتخلي اخطاء الكتابة قليلة جدا. ندخل بقى في الحلقة مباشرة ونتكلم عن الجهاز اللي معانا الرائع جدا من ديل، بس ما تنسوش زي ما عودتونا على اللايك والشير، ولو لسه مش مشترك في القناة لسه قدامك الفرصة انك تتعرف على اقوى شرح لللابتوبات بدقة، لان قناتنا هي القناة الوحيدة اللي هتقابلك مرجع اساسي لللابتوبات ان شاء الله. ديل بريسيشن 3541 بيجي في الجيل التاسع بستة أنواع معالجات هنذكرها لحضراتكم من الأقوى للأقل قوة كالتالي. أعلاهم انتل كور اي 9 9880 اتش ثماني النواة 16 ميجا بايت كاش، ده سرعته 2.3 جيجا هرتز، بيعمل ماكس توربو سبيد بيوصل ل 4.8 جيجا هرتز. يقل عنه في القوة مباشرة انتل زيون اي 2276 ام سداسي النواة ب 12 ميجا بايت كاش، ده سرعته 2.8 جيجا هرتز، بيعمل ماكس توربو سبيد بيوصل ل 4.7 جيجا هرتز. ثم يقل عنهم انتل كور اي 7 9850 اتش سداسي النواة ب 12 ميجا بايت كاش، سرعته 2.6 جيجا هرتز، بيعمل ماكس توربو سبيد بيوصل ل 4.6 جيجا هرتز. الأقل منهم انتل كور اي 7 9750 اتش سداسي النواة ب 12 ميجا بايت كاش، سرعته 2.6 جيجا هرتز، بيعمل ماكس توربو سبيد بيوصل ل 4.5 جيجا هرتز. أما في الكور اي 5 بيجي بنوعين معالجات، أعلاهم كور اي 5 9400 اتش رباعي النواة 8 ميجا بايت كاش، سرعته 2.5 جيجا هرتز، بيعمل ماكس توربو سبيد بيوصل ل 4.3 جيجا هرتز. المعالج الثاني في الكور اي 5 والأخير كور اي 5 9300 اتش، ده رباعي النواة 8 ميجا بايت كاش، سرعته 2.4 جيجا هرتز، بيعمل ماكس توربو سبيد بيوصل ل 4.1 جيجا هرتز. بالنسبة للرامات في 2 ديم سلوتس، يعني 2 مدخل للرامات قادر يشيل رامات حتى 32 جيجا بايت من نوعية DDR4. أما بالنسبة للتخزين بيشيل هاردين، الأول بيكون M.2 تقدر تركب SSD أو NVMe، والهارد الثاني بيكون 2.5 بوصة تقدر تركب SSD أو HDD أو SSHD. بس موضوع إنك تركب هارد تاني 2.5 بوصة ده مرتبط بحجم البطارية، لأن لو البطارية كبيرة 4 سل 68 وات اور بيكون حجم البطارية مغطي الحيز للهارد التاني ل 2.5 بوصة، فمش بتقدر تضيف هارد تاني في الحالة دي. إنما لو البطارية 3 سل 51 وات اور بيكون المكان فارغ، بتقدر في الحالة دي تضيف الهارد التاني ال 2.5 بوصة. نيجي للشاشة بتاعته، الحجم بتاعها 15.6 بوصة، وبيجي ب3 أنواع شاشات وهم أقلهم HD بدقة 1360
666 في 768 والاس ار جي بي بتاعها 45%. الاعلى منها شاشتين تانيين بيجوا بدقة 1920 في 1080 فول اتش دي والاس ار جي بي بتاعها 45% وبيجي منها باللمس وبدون لمس. اعلى شاشة بتكون ايضا فول اتش دي بدقة 1920 في 1080 بس الاس ار جي بي بتاعها 72%، بس بتكون مميزة بميزة البريمير كولر، ودي ميزة بتقدمها شركة ديل. الميزة دي بتقوم بتعزيز دقة وجودة الالوان، زي توسيع نطاق الالوان وتحسين التباين، بيخليك تقدر تلاقي مشاهدة افضل وتحرير صور وفيديو بشكل ادق، وكذلك الالعاب. نيجي للمداخل اللي بيجي بيها جهازنا النهارده. بيجي بمدخل واحد ثاندربولت تايب سي، كذلك بيجي بثلاث مداخل يو اس بي 3.1 جنريشن 1، منهم واحد باور شير للشحن السريع. للعرض على الشاشات في مدخل HDMI 2.0 وداعم لشاشات ال 4K، موجود فيه ايضا مدخل لان للانترنت الشبكي ومدخل سماعات هيدسيت جاك، كذلك لكروت الذاكره موجود فيه SD كارد ريدر. احيانا بيجي في مدخل لقراءه الكروت الممغنطه زي كروت الفيزا سمارت كارد ريدر. المايك بتاعه مميز جدا من نوعيه ديجيتال اري ميكروفونز، بيخلي المستمع يستمع اليك بدقه عاليه. والسماعات بتاعته مدعومه بالماكس اوديو برو باي ويفز، بتخلي سماعاته بجوده عاليه جدا وتجسيم عالي. لو اتكلمنا عن كروت الشاشه اللي بيجي بيها جهازنا النهارده، بيجي بكارت شاشه واحد فقط خارجي، ده بالاضافه لكارت الانتل المدمج في المعالج. الكارت ده هو انفيديا كوادرو بي 620 كارت 4 جيجا بايت GDDR5. كارت شاشه كويس جدا في الجرافيكس والبرامج الهندسيه والمونتاج، وكذلك في الالعاب برضو اداؤه جيد جدا. اما لو حبيت تقارنه بكارت شاشه في انفيديا، فالمماثل له تقريبا في القوه هو انفيديا كوادرو M2200. طبعا كارت شاشه معروف 4 جيجا بايت GDDR5 ومشهور جدا في الجيل السابع، موجود في اجهزه على سبيل المثال زي ديل بريزيشن 7520 و HP ZBook G4. اما لو حبيت تقارنه بكارت شاشه في AMD، فاقرب كارت شاشه له في القوه في كروت شاشه AMD هو راديون برو WX فيجا MGL. ده كارت شاشه الحجم الفعلي بتاعه 4 جيجا بايت GDDR5 وموجود في اجهزه قويه جدا على سبيل المثال ديل بريزيشن 5530 2-in-1. لازم نذكر ان الشاحن الاصلي ليه بيكون بيبدأ من 90 واط ل 130 واط. في نهاية حلقتنا بعد ما شرحنا الموديل الرائع ده من ديل، نحب نقول انه فعلا لابتوب متميز جدا بكارت شاشة ايضا جيد جدا، سعره اقل من موديلات كتيرة جيل تاسع ومقارب ليها الى حد ما في الاداء، وده بيخلي في فرصة بالنسبة للمستخدمين انهم يقدروا يشتروه ويحقق معاهم طموحاتهم في جهاز جيل تاسع بكارت شاشة متميز جدا. شكرا جزيلا لمشاهدتنا، وما زلنا بنتمنى منكم دعمنا باللايك والشير والاشتراك في القناة اللي لسه ما اشتركش فيها، ويفعل زر الجرس، لان احنا حقيقي بناخد وقت طويل جدا في اعداد الحلقة الواحدة عشان نقدر نلم بكل المعلومات دي ونقدمها لحضراتكم، لانكم فعلا تستاهلوا الافضل وتستاهلوا معلومات علمية دقيقة مفصلة. طبعا بننوه الى حضراتكم اننا بدأنا نقدم خدمة جديدة من نوعها، وهي لو عندك لابتوب محتاج تشتريه او انك تراجعه بعد الشراء، بالانتساب لقناتنا نقدر نقدم لك الخدمة دي، وهي ارخص خدمة انتساب موجودة في العالم لمثل هذه الخدمات. بنتمنى لكم دايما اوقات سعيدة معنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.